اهلا بيكم في بيج نيوز بيج موفز. النهارده 4 ابريل، النهارده اخر حلقه لينا في رمضان. احنا هنشوفكم بقى بعد العيد ان شاء الله. كل سنه وانتم طيبين. احنا النهارده هنتكلم عن 3 حاجات. اول حاجه هنتكلم عنها هي القروض اللي جايه من الصندوق النقد الدولي، الفلوس اللي داخله مصر عامه. تاني خبر هنتكلم عليه هو ان اديتا يمكن يشتروا حصه كيلوجز في بيسكو مصر. واخر حاجه هنتكلم عنها قبل ما نروح لألفي وسيرجيو هي السياحه. يلا نبتدي باول خبر. فاكرين الصندوق النقد الدولي لما وافق لمصر على زيادة القرض بتاعنا من 3 مليار دولار ل 8 مليار دولار؟ في 820 مليون دولار داخلين مصر دلوقتي، وفي 820 مليون دولار داخلين تانيين برضو، بس ده بعد المراجعة الثالثة في يونيو 24. ماشي، هو صندوق النقد هيفضل متابع التزام مصر بالإصلاحات كل 6 أشهر، وهو المفروض هيخش لمصر 1.3 مليار دولار بعد كل مراجعة، بس ده ابتداء من ديسمبر 24. تعالوا بقى ناخد نظرة سريعة عن كل الفلوس اللي داخلة مصر الفترة اللي جاية. زي ما قلنا في 820 مليون داخلين مصر دلوقتي، في بقى 8 مليار اصلا داخلين من الاتحاد الاوروبي، بس اللي هيخش لنا دلوقتي هو حوالي مليار دولار. وفي راس الحكمة بقى كان دخل لنا 10 مليار من قريب، المفروض هيخش لنا في شهر 5 اللي جاي 14 مليار تانيين. يعني من الاخر احنا قبل المراجعة اللي في يونيو اللي جاي هيكون دخل مصر 26 مليار دولار. طيب هو ده ايه تأثيره؟ اول حاجة زي ما احنا شايفين هو تقريبا ما بقاش في سوق سودا، الدولار بقى متوفر خلاص في البنوك. تاني حاجة السلع اسعارها هتبتدي تنزل. احنا شايفين ده كمان في العربيات اسعارها نزلت في مارس اللي فات من 20 ل 25%. يعني التويوتا كرولا اللي هي كانت وصلت ل 2 مليون جنيه دلوقتي بقت مليون ونص، نزلت 500 الف، اللي هو اصلا كان سعرها قبل الازمه ما تبتدي اصلا. ياسين تعالى كلمنا بقى على اديتا. طيب احنا سمعنا اشاعة ان اديتا بدل ما هتشتري كحك العيد شكلها هتجيب المصنع كله. على رأي حسن تعالوا ناخد خطوة لورا. في 2015 كالوجز استحوذوا على 86% من بيسكو مصر. يا اختي هاتي كحك وغريبة بسكو مصر. هم اشتروا 86% دي بحوالي مليار جنيه. دلوقتي بقى في كلام ان اديتا عايزة تشتري الحصة دي. لما كالوجز اشتروا الحصة بتاعتها في بيسكو مصر الشركة كانت متقيمة ب 20 ضعف ارباحها. طيب لو افترضنا ان ارباح بيسكو مصر زادت ب 20% في السنة، ده نفس معدل ارباح اديتا على المدى الطويل. يعني ممكن نفترض كده ان تقييم بيسكو مصر دلوقتي حوالي 5 مليار جنيه. يعني ال 86% اللي اديتا احتمال تستحوذ عليهم هيكونوا قيمتهم تقريبا 4.5 مليار جنيه. بس الكاش اللي مع اديتا مليار جنيه ونص، فهم لو هيكملوا الصفقة دي محتاجين يستلفوا 3 مليار او اكتر كمان. طبعا الارقام كلها دي ارقام افتراضية وهنتأكد منها اما يكون في اخبار رسمية. الخبر ده لو حقيقي هو بيورينا ان اديتا شغالين في التوسع بكل الطرق، زي ما شفنا السنة اللي فاتت اما اديتا اشترت 100% من فانسي فودز عشان يكبروا خطوط الانتاج بتاعتهم ويزودوا المنتجات الفروزن. وعلى فكرة قبل ما نخلص الخبر ده، اديتا واحدة من الشركات اللي موجودة في محفظة رامبل الاساسية. في الربع الثالث في 2023 السياحة كانت ثالث أكبر مصدر للدولار في مصر، وده كان بعد التصدير وبعد التحويلات المصريين في الخارج. الخبر الحلو إن لو قارنا أول ربع في 2024 بأول ربع في 2023 هنلاقي إن عدد السياح في مصر زاد 4%. هي الحاجة اللي مش حلوة قوي في الموضوع إن الزيادة دي كانت أقل من التوقعات، ده ممكن يكون عشان عدد السياح في شرم الشيخ نزل بحوالي 20%. وزير السياحة كان قال إن في هدف 18 مليون سايح يخشوا مصر في 2024. هو برضو قال إن الهدف ده الوصول ليه بقى صعب شويه بعد التوتر اللي في المنطقه. وزي ما انتم شايفين واضح ان دوري الاصول الممتاز مش ممتاز قوي وما بيحصلش فيه حاجه، بس احنا مكملين معاكم وكل اسبوع هنغطيه معاكم. أهلا بكم في جزء التحليل المالي. يمكن النهارده هنستلف بعض الشارتات من التحليل الفني وهنبص على بعض المؤشرات اللي عايزين نحكي منها قصة اللي بيحصل في السوق. طبعا احنا الفترة اللي فاتت شفنا ازاي ان السوق بيمر بمرحلة نعتبرها مرحلة اب نورمال او غير طبيعية، غير معتادة تاريخيا. واللي قدامنا مثلا على سبيل المثال هنبص على شوية شارتات. الشارت الاولاني هنا بيبين طبعا مؤشر الرئيسي، السوق الرئيسي اللي هو اي دي اكس 30، ازاي ان هو ارتفع في الفتره اللي فاتت بعد ما وصل لمستوى ال 10000، ومن 10000 دلوقتي وصل لاعلى نقطه يوم 11 مارس، اقفال 11 مارس اللي فات فوق ال 33000 نقطه. ودي يعتبر عائد لو بصينا عليها كنسبه وتناسب عائد كبير جدا، ان المؤشر يتضاعف تقريبا 3 مرات في خلال فتره قصيره. ولكن طبعا العوائد ديت عوائد غير طبيعيه او غير معتاده، لانها مش بتحصل في الفترات دي كلها، في الفتره القصيره دي. فاحنا النهارده بنتكلم على المؤشر اي جي اكس 30. هل هو وصل لمستوى مرتفع عالي جدا المفروض يصحح من عنده؟ احنا شفنا مؤخرا في تصحيح فعلا، وطبعا التحليل الفني يتكلم عليه اكتر في الحته ديت. ولكن هنا عايز ابص عليها من ناحيه هل هناك في سبب معين
للمستثمرين ان هم يبقوا متخوفين من اللي بيحصل في السوق دلوقتي ولا لا. فاول شرط عندنا هنا ده مؤشر ايجكس 30، ولكن ده مؤشر ايجكس 30 بالجنيه. لو بصينا عليه ونقول ايه الارتفاع الفتره اللي فاتت، كان الارتفاع ده سببه ايه؟ هنلاقي ان كان اهم حاجه واهم عامل اثر في ارتفاع المؤشر كان ارتفاع قيمه الدولار قصاد الجنيه. ده طبعا السعر الرسمي بالنسبه للدولار قصاد الجنيه، وازاي ان ارتفع في الفتره اللي فاتت. والتعويم الاخير اللي كان يوم 6 مارس وصل لاعلى مستوى ليه 49 ونص، ومنها ابتدى ينخفض بنسبه بسيطه لغايه 47. طبعا ده كان معامل مهم جدا بيأثر على مش بس اسعار الاصول الحقيقيه اللي هي زي العربيات او العقارات، ده بيأثر طبعا على اسعار الاسهم واي سعر لاصل مصري في الفتره اللي فاتت. طب عشان طبعا ارتفاع السوق الايجكس 30 بيتاثر بالعمله. طب تعالى نحيد حته العمله ونشوف مستوى المؤشر بالدولار من غير ما ناخد في اعتبارنا حته العمله. هنلاقي ان هو ده مؤشر ايجكس 30 بالدولار للفتره من 2010 لغايه 2024، الفتره اللي احنا فيها. هنلاقي ان هو بيتذبذب طبعا ارتفاعا وانخفاضا، ولكن في مستوى مهم جدا احنا كنا بنوصل له، اللي هو المستوى اللي احنا عليه دلوقتي تقريبا، اللي هو تحت ال 600 نقطه. ده طبعا هو الايجكس 30. بنحوله بالدولار، بنحوله بالدولار باستخدام طبعا الفوركس الفورين اكسشينج ريت او اف اكس ريت. هنلاقي ان في النقطه ديت اللي احنا وصلنا لها دلوقتي وصلنا لها قبل كده مرتين، والمرتين دول كان نقول فيهم ازمات. الازمه الاولانيه كانت 2016 في التعويم، لما المؤشر كان قرب ال 1000 نقطه بالدولار، وبعد كده انخفض لتحت ال 600 نقطه. وده نتيجه التعويم لما الدولار اتعوم، او الجنيه عفوا هو اللي اتعوم من 8 حوالي 88 وصل لغايه فوق ال 15 16. المره الثانيه وهي كانت في 2020، وده كان طبعا وقت الكورونا، الانخفاض الكبير اللي حصل في الاسواق العالميه ومنها السوق المصري. انخفضنا برضو لمستوى من فوق تقريبا قرب ال 900، وصلنا لغايه تحت ال 600 برضو نفس المستوى. وده المستوى اللي احنا برضو في الفتره الاخيره في 2024 وصلنا له. احنا كنا وصلنا لغايه قرب ال 1000 نقطه، وبعد التعويم الاخير برضو وتخفيض الجنيه ب 40%، انخفض المؤشر بالدولار، وصل من 1000 نقطه نزل لتحت ال 600 نقطه تقريبا، او في حدود ال 600 نقطه. فده معناه ان احنا وصلنا دلوقتي لمستوى بالدولار لاقل مستوى كنا شفناه في وقت التعويم 2016 ووقت الكوفيد 19 2020. طيب ايه العوامل الاخرى اللي ممكن تاثر في السوق؟ عامل مهم تاني اخر، وده مؤشر برضه بيدينا انديكيشن او مؤشر للمخاطر اللي ممكن المستثمرين بيبصوا عليها في السوق. ده مؤشر السي دي اس، او سعر تكلفه او تكلفه مبادله الدين، او مبادله التامين عن الدين المصري. يعني لو انا عايز استثمر في الديون المصريه، انا بخش في العقد دوت، والعقد ده كانه ضمانه او وثيقه تامين بتامن لي لو الدوله المصريه ما دفعتش الديون اللي عليها او السندات اللي عليها، انا ممكن اقدر اتعوض، حد يعوضني بالنسبه للديفولت ده لو حصل. فبالتالي كل ما المؤشر ده بيرتفع، ده معناه ان الناس شايفه ان المخاطر في مصر بترتفع، وبالتالي العائد اللي بتطلب عائد اعلى. ومن ناحيه ثانيه بتلاقي ان الاسهم المصريه ممكن تنخفض. فاحنا شفنا برضو في 2013 مع الاستقرار السياسي، ابتدت السي دي اس بعد ما كانت وصلت لاعلى مستوى ليها بعد الثوره 2011، كانت وصلت لقرب ال 10%. دي كده نقط اساس، فبالتالي بنتكلم دي 10%، ونزل لغايه تقريبا بنتكلم على 3% او 2% وشويه، ده بعد الاستقرار السياسي. بعد كده استمر الحركه العرضيه لغايه ما حصل طفره كبيره، برضو حصل ان السي دي اس ارتفع ل 600 نقطه، وده برضو وقت الكورونا. بعد كده الدنيا استقرت عالميا برضو لغايه ما ابتدى يحصل الفتره الاخيره، نقول مثلا اللخبطه اللي حصلت في المؤشر اهو. شفنا المؤشر بيطلع ل 10%، بينزل تاني ل 8%، بعد كده يوصل ل 18%، لغايه ما طبعا بعد خبر راس الحكمه والسيوله دخلت السوق المصري، المؤشر الثاني نزل لتحت ال 600 نقطه او 6%. وده المستوى اللي احنا كنا عليه يمكن بعد الكورونا. فبالتالي المؤشر هنا بيقول ان احنا انخفضنا، او معدل المخاطر انخفضت في السوق المصري من كام شهر اللي فاتوا، للي احنا الوقت اللي احنا فيه دلوقتي.
طب لو تعالى نحط التشارتات دي كلها مع بعضها ونشوف الدنيا ماشيه ازاي برضو من اول 2010 لغايه الفتره دي، بس هنقسم التشارت دوت لغايه بدايه يعني 2022. هنلاقي ان المؤشر الاخضر دوت هو المؤشر الايفكس 30 بالدولار، والاصفر هو السي دي اس. فهنلاقي ان في علاقه عكسيه واضحه جدا. لما نلاقي ان المؤشر بتاع السي دي اس بيرتفع، بتلاقي ان المؤشر اللي هو الاخضر اللي بالدولار بينخفض، ولما السي دي اس بينخفض تلاقي المؤشر الاخضر بيرتفع. وده يعني ميك سنس ليه؟ لان احنا كل ما المخاطر بتقل، كل ما الاستثمار في الاسهم او الاصول الخطره زي البورصه بترتفع. والعكس صحيح، لما المخاطر بتزيد الناس بتبعد عن الاسهم، وبالتالي اسعار الاسهم بتنخفض. فالعلاقه كانت عكسيه، وده علاقه طبيعيه بتحصل يعني بتميك سنس زي ما بنقول يعني. ولكن في الفتره الاخيره لو بصينا عليها هنلاقي في اللخبطه اللي حصلت في الفتره اللي فاتت ديت، وبالاخص يعني مع بدايه 2022 لما ابتدى الدولار يتحرك في السوق الرسمي، قبل كمان ما يبتدي يظهر السوق السوداء بصوره كبيره. هنلاقي ان حصل حاجه غريبه في الجزء الاخير من التشارت. عشان بس نفوكس عليها اكتر، تعالوا نبص عليها بطريقه اكتر يعني نعمل زوم عليها. هنلاقي في 23 بالاخص لقينا ان المؤشر السي دي اس كان بيرتفع والبورصه كانت بترتفع بارتفاع بسيط، ولكن مع انخفاض السي دي اس لقينا برضو في ارتفاع، لكن انخفاض الفتره اللي فاتت بقى في 2024 وانخفاض السي دي اس بصوره كبيره، لقينا ان المؤشر ايجكس 30 بالدولار بينخفض هو كمان. يعني العلاقه ما بقتش عكسيه، العلاقه بقت طرديه. ارتفاع السي دي اس كان معاه ارتفاع للدولار او الايجكس بالدولار، مع انخفاض السي دي اس كان في انخفاض للايجكس بالدولار. العلاقه دي طبعا هي ليها سبب. غير ان احنا قلنا طبعا ان الدولار كان بيبقى عامل مهم، ولكن هنا الموضوع مش موضوع دولار، لان احنا بنبص على المؤشر بالدولار بالفعل. ولكن هنا العامل ان هو ان العامل ممكن يكون عامل نفسي، ان المستثمرين عامه كانوا بيدوروا على ملاذ، مش هنقول امن، ولكن ملاذ يقدر يعوضهم عن اي فقدان للقوى الشرائيه بتاعتهم. ده لان احنا كان عندنا السوق السوداء. احنا كنا هنا بنتكلم على المؤشر دوت، بنتكلم على المؤشر بالسعر الرسمي. لو قارنا على لو قارنا المؤشر ده بالسعر السوق السوداء هتلاقي الرقم كان منخفض عن كده. يعني كان تلاقي الدولار الايجكس ب 30 بالدولار اقل من كده. ولكن اللي حصل ان هو الناس كانت بتشتري الاسهم المصريه عشان نوع من انواع التحوط ضد التضخم وضد فقدان القوى الشرائيه بتاعتهم. وبالتالي حصل الانعكاس في العلاقه ديت ما بين السي دي اس والبورصه، ان ارتفاع السي دي اس كان معاه ارتفاع في البورصه، ومؤخرا انخفاض في السي دي اس كان في انخفاض في البورصه. والعلاقه دي الحقيقه مش هتستمر لفتره طويله، يعني دي مش العلاقه الطبيعيه اللي هي تحصل ما بين العلاقه ما بين السي دي اس او المخاطر والبورصه. وبالتالي خلينا نبص على ايه اللي ممكن يحصل. نظرة تاريخية تاني كده، لو حطينا بقى الشارتس كده مع بعض وبصينا تاريخيا، هنلاقي من اول 2010 برضو العلاقة العكسية واضحة. ساعة التعويم اللي فات في نوفمبر، او بالتحديد 3 نوفمبر 2016، المؤشر طبعا الاي جي اكس 30 نزل بالدولار، لان طبعا حصل تخفيض لقيمة الجنيه. ولكن في خلال سنة ونص لغاية ابريل 2018 المؤشر دوت ارتفع تقريبا من يعني تحت ال 600 نقطة لغاية فوق ال 1000 نقطة. نتكلم هنا تقريبا على 62% ارتفاع. في نفس الفتره هتلاقي ان السي دي اس بالاصفر في الشارت هنا، في السيركل ديت انخفض السي دي اس تقريبا نسبه 45%. وده بيأكد برضه ان مع انخفاض السي دي اس بيحصل ارتفاع في سعر الاي جي اكس 30 بالدولار. طيب احنا دلوقتي في الفتره ديت في الشارت اللي على اليمين هنا، ايه الوضع بتاعنا؟ الوضع بتاعنا ان احنا الاي جي اكس 30 زي ما قلت هو قرب اقل نقطه وصلنا لها قبل كده ايام التعويم اللي فات 2016 وايام الكورونا. ولكن برضه مستوى السي دي اس يعتبر منخفض. طب ايه اللي يحصل مع انخفاض مستوى السي دي اس؟ المفروض الايزكس 30 يبتدي يرتفع، يرد تاني. ودي بتحصل كوركشن، والكوركشن دي الكوركشن الاعلى بقى ان التصحيح دوت بيكون نتيجه طبعا عوده الثقه في الاسهم المصريه. وطبعا مع وجود وفره دولاريه هنلاقي ان الشركات اللي في السوق المصري عامه هتكون تقدر تعمل ادجستمنت وترجع بقى البيزنس بتاعها يبقى نورمال تاني. ونقول ان احنا بنرجع بقى باك تو نورمال او نورماليزيشن، اذا كان في الاقتصاد الكلي او او الشركات نفسها على مستوى الشركات. وبالتالي نبتدي نشوف الشركات بتعمل اداء افضل مما كانت عليه. لان طبعا زي ما احنا عارفين الشركات المصريه لو كانت بتستورد مثلا كانت بتستورد بسعر اعلى دلوقتي دولار، دلوقتي هتستورد بسعر اقل، فتبقى مستفيده ويبقى في امكانيه ان هي تزود البيزنس بتاعها الفتره القادمه.
طيب السؤال، لو احنا رجعنا للمستوى الاخير اللي احنا كنا عليه مؤخرا، اللي احنا كنا عليه لسه قبل التخفيض الاخير دوت، ان الدولار او الايجكس 30 بالدولار يوصل لل 1000 نقطه، ده ممكن نوصل له تاني طبعا. لو قلنا المستوى الاسهم يوصل ل 1000 نقطه، يعني بالدولار، معنى كده ان هو على الجنيه او الايجكس 30 بجنيه او على 47 جنيه للدولار، يبقى كده المؤشر ممكن يوصل 47000 نقطه. ده سؤال، هل ده ممكن يحصل؟ طبعا لو احنا بصينا على الشرطات دي وارد يحصل، ولكن السؤال هنا حاجتين: امتى ممكن يحصل الكلام دوت، وازاي ممكن يحصل؟ طبعا الامتى ديت طبعا هنتكلم عليها في تفاصيل اكتر في حلقه خاصه ان شاء الله هنعملها بالنسبه للماركت واتش، ولكن الجزء الاخر برضو اللي هو ازاي ممكن يحصل، او الكاتاليست او المحفز، هيكون في رايي هو ارباح الشركات. والنقطتين دول هنتكلم عليهم بالتفصيل ان شاء الله في الحلقه اللي هتيجي بعد العيد باذن الله، ونشرح لكم بالظبط احنا توقعاتنا للمؤشر او السوق عامه بصفه عامه اللي ممكن يحصل الفتره الجايه. فاحنا هنتكلم على كذا حاجه النهارده. اول حاجه هنشوف ايه اللي حصل اخر 3 اسابيع، اخر شهر، وهنشوف لو دي كانت حاجه احنا اتكلمنا عليها ولا لا. تاني حاجه هنشوف الكوارترلي كلوز اللي هو ال 3 مانث كاندل كلوز، وعلى المانثلي كلوز والويكلي كلوز. وتالت حاجه هنشوف ايه اللي ممكن يحصل، والبولش سيناريو والبير سيناريو والبروبابيلتيز بتاعتنا. فنرجع ايه اللي حصل اخر 3 اسابيع واخر شهر. احنا قلنا انه الهيد اند شولدر حصل، واول تارجت، اول ليفل بتاع السبور بتاعنا 28800، فضل عليه كام يوم قبل ما يكسره ويوصل للالتيميت تارجت والفاينل تارجت بتاعنا، الباي ليفل اللي كان موجود هنا اخر شهر. من الباي ليفل ده شفنا ريباوند حلو جدا، ريباوند تقريبا 9%. و ده يورينا انه فعلا كمان لو احنا نازلين بيبقى في ليفلز احنا ممكن نستغل الليفلز دي عشان نشتري منها ونعمل 10% و15% في الاسهم الثانيه وفي التكنيكال تريدز الثانيه. اوكي، هنبص دلوقتي على ال 3 month close. احنا شايفين دلوقتي الكوارترلي كلوز بتاعنا هنا، ومن تشانل حلو جدا من 2012 في ال 3 مانث كاندل. الكوارترلي كلوز بتاعنا للاسف بارش، فيري بارش. دي حاجه اسمها شوتنج ستار او انفيرس هامر. ده البروبابيلتي بتاعها انه تسيجنال توبنج في الاب ترند، او باوز باوز طويل جدا. البروبابيلتي بتاعته تقريبا 80% انه احنا وي توبت هنا الماركت، ومن هنا هننزل لتحت، او على الاقل نفضل هنا لمده طويله جدا. نشوف المونثلي كلوز. مونثلي كلوز نفس الحاجه، شوتنج ستار، بير سيناريو، الموست بروبابل سيناريو انه هننزل لتحت. الويكلي كاندل هي دي بصراحه الحاجه الوحيده انه تخلينا بولش شويه. ليه؟ اصل الويكلي كاندل حلو جدا، قفل بعد الريباوند حلو جدا من ال 26500. وتاني حاجه ريباوندد من ال 50 من الموفينج افريج، ال 50 موفينج افريج. وده تقريبا السبورت البولش ماركت سبورت من زمان قوي. لو رجعنا لورا من ساعة ما كسرناه في يوم 16 أكتوبر 2022، واحنا بنستخدم ال 50 موفينج افريج ده كسبورت. مرة، اتنين، تلاتة، كل مرة بنستغل الموفينج افريج ده عشان نكمل البولش ترند بتاعنا. فدي حاجة طبعا في البولش سيناريو ممكن نبص عليها. اوكي، نبص على الديلي. ليه البولش سيناريو؟ احنا عايزين نشوف ايه؟ عايزين السعر يكسر الثلاثه موفينج افريج دول ويستخدمهم كسبورت ومش كريزيستنس. بمعنى عايزين نطلع لفوق وننزل نريتست
ونفضل فوق الموفينج افريج دي قبل ما نبريك اوت. تاني حاجه عايزين نشوفها لو قفلت الانديكيتورز، عايزين نشوف تغيير في الماركت ستراكشر. احنا هنا شايفين ايه؟ شايفين لو، لور هاي، لور لو، لور هاي، لور لو. احنا عايزين دلوقتي نطلع تاني نكسر الماركت ستراكشر ده ونعمل هاير هاي، يعني نكسر ده نعمل هاير هاي ونفضل فوق ال 30,000 زي ما بنقول بقالنا كام شهر. لو ده حصل يبقى ممكن نبص ساعتها على البولش سيناريو. اوكي، دلوقتي البيرش سيناريو ايه؟ بكل صراحه البيرش سيناريو هو الموست بروبابل سيناريو، وهم دول الليفلز اللي لازم نبص عليها. تقريبا من 29400 ل 30200 اللي ممكن يحصل انه هنطلع هنا لفوق للزون ده ونرجع تاني للزون بتاع ال 26500، واحنا هنفورم ساعتها تاني هاد اند شولدرز، بس المره دي هاد اند شولدرز كبير جدا. ولو كسرنا السبورت بتاع الهيد اند شولدر ده النك لاين هنريتست وننزل للليفل ال 20,000. طبعا دي البيرش سيناريو ده ممكن ممكن تبقى حاجه طبعا مش كويسه جدا، بس ما فيش حاجه بتنزل ستريت لاين. احنا لازم نستغل الباونسز دي زي الريباوند اللي احنا شايفينه دلوقتي، لازم نستغلهم في حاجتين. اول حاجه الشورت تيرم تريدنج اللي هم التكنيكال كولز، وتاني حاجه الفاندامنتال كولز ممكن يبقوا باي ليفلز حلوين جدا. زي ما احنا دلوقتي النهارده طلعنا 2 كولز، عايزين نستغل الطلعه لل 30,000 دي عشان نعمل في الاسهم الثانيه 10%، 15%، 20%. وطبعا لو البولش سيناريو حصل هنعمل اكتر من كده. وبس ده دول الاثنين سيناريوز للاي جي اكس 30. الاي جي اكس 100 بنبص على ايه؟ الاي جي اكس 100 دلوقتي كسرنا طبعا تاني لتحت، بس في حاجه بولش في الاي جي اكس 100 اللي هي ايه؟ الار اس اي. الار اس اي عمل هنا هاير لو، وفي البرايس عملنا لور لو. دي حاجه ممكن تبقى بولش، بس لازم تكونفيرم فين؟ لازم تكونفيرم فوق ال 9900. لو قفلنا فوق ال 9900 ممكن تبقى البولش سيناريو ممكن يحصل، وممكن يبقى فيه ريفرسال من ال ار اس اي زي ما قلنا. بس اهم حاجه احنا ماشيين ورا الاي جي اكس 30. بير سيناريو في الاي جي اكس 30 هيعمل بير سيناريو في الاي جي اكس 100. فلو بصينا على البولش سيناريو هنا هيبقى عامل ازاي؟ هيبقى طالع فوق ال 9600، واحسن طبعا لو فوق ال 10,000 ونيجي نري تيست ونبريك اوت، والتارجت بتاعه هيبقى فوق ال 11,000. طيب دي حاجه البروبابيلتي بتاعها قليله، مش عاليه جدا. اكبر probability هنعمل ايه؟ هنطلع نريتست ال 9600، او ممكن نكسره لفوق، بس هنرجع تاني تحت نكسر لل 8500 وبعد كده لل 8000. عشان نريكاب، اهم حاجه نعرف انه كمان لو البير سيناريو حصل هيبقى فيه ريباوندز، فهنعرف السبورت ليفلز بتوعنا وهيبقى فيه الريباوندز، ونعرف ناخد الريباوندز دول كاوبورتيونيتيز في التكنيكال وفي الفاندامنتال. تاني حاجه ودي اهم حاجه الريسك مانجمنت. احنا دلوقتي مش عايزين نخسر كل البروفيتس اللي عملناهم اخر سنتين في البولش ماركت. في الفيز ده بيبقى فيه ماركت فيزز، والفيز دلوقتي بالذات اهم حاجه الريسك مانجمنت. 10% اكتر حاجه، 10% من محفظتي اللي ممكن اريسك في اي كار. ميرسي جدا، شكرا وجود لك، اشوفكم الاسبوع الجاي. باي باي.